عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت لكم فيديو جديده غتشوفوا فيها لا روتين ديالي تاني ديال هذا الويكاند ديال رمضان. كما كتشوفوا هنايا ديجا حطيت غير واحد البطاطا بقشورتها خليتها تسلق، وابخي غتشوفوا ان شاء الله شنو غندير بها، وغتشوفوا معايا لي زوطخ زيتاب ديال لي زوطخ روسيت. هنايا عندي فخيدات ديال الدجاج ديجا كانوا عندي في كونجيلاتور، الوغ ديجا فيهم العطايه وكلشي. العطايه اللي كنت ديجا دايره فيهم وهما في كونجيلاتور كنت درت فيهم لا سيبوليت، كنت درت فيهم تاني شويه طربيل، العطايه ديال الدجاج معروفه، البزار، سكينجبير، شويه تحميره، العرق، شويه ديال كندير انا توجور شويه ديال القزبر يابس مليحه، كندير معاهم واحد شويه ديال الثومه وشويه ديال زيت العود صافي، كنسم بها الدجاج ديالي. بحال هكا كتجيني طريقه سهله ملي كنبغي نخدم به كنلقاه ديجا موجود. هاد الطريقه كتوريها لي ماما كتجيني سهله بحال هكا، ما كنضيعش الوقت بزاف. ابري في هاد الدجاج غنخشي نيشان في الفور، غنخليه يتشوى على خاطرو ونشوفوا لي زوطخ زيتاب تاني. هنا ان شاء الله تاني غنديرو لاصوب ديال الخضره، ديك الخضره كامله اللي عندي تاني جمعتها كما شفتوا لا ديرنيير فوا في الفيديو اللي كانت قبل. هنايا عندي لي كاروت، هنايا بصيله، بطاطا، عندي لي كورجيت، مطيشه، وعندي بسباسه وحده. هادو غنشدهم نقيهم وابخي غنتلاقاو. هنايا بما قطعت نقيت بلوتو الخضره ديالي، غنجي غنقطعها كيف العاده كما قطعتوها ليسونسيال تقطع لكم باش نديروها في لاصوب. هنايا بالزوينه هاد لاصوب فيها الخضره كما كتعرفوا تاني رمضان ومونج با بوكو دو ليغوم سي لوكازيون. وهاد لاصوب تاني مزيانه حتى للدراري الصغار، اللي عنده الدراري الصغار كتجي مزيانه. هنا اليوم زدت فيها هاد البسباسه ديجا كانت عندي، نقطعها حتى هيايا باش كيكون شويه قاصح، نقطعها حتى هيايا ونخشيوها معاهم. هنايا خيلوطه في اللاوه ديال الخضر، هنايا اي خضره كاينه كنديروها. هنايا الخضره ديالي كما شفتوا حطيتها في البوطه طيب، غنزيد عليها شويه زيت العود، وابخي غنضيف عليها ديك القامه المعتاده ديالنا ديال لاصوب. هنايا بالنسبه للقامه انا كندير لاصوب كتكون خفيفه، يعني ما فيهاش بزاف القامه، كندير فيها غير شويه ديال البزار مليحه صافي، وكنزيد عليها انايا كندير فيها شويه ثاني هاد المره ندير فيها شويه ديال لاسيبولات صافي، وغنشد عليها ونخليها طيب على خاطرها، نزيد عليها الماء اللي طيب فيه ونخليها طيب على خاطرها. هنايا غنديرو يوم تيت سالاد، عندي ديجا البابا كناخذها من كارفور ديجا كتكون مسلوقه وكلشي، كنجي كنقطعها. عندنا الخيار، مطيشه والخس. هنايا بما نقيت ديك السلاطه ديالي، هنا غتشوفوا هذا الخس صغير كنشري هنا من كارفور، كنشري غير ديك القلب ديالو كيكون ساهل اوتيل، يعني كما كتشوفوا هنا كيبان صغير ولكن كناخذ غير القلب ديالو. غنشدوه غنقطعوه، يعني عادي تقطع عاديه شي كيكون فاسيل باش الواحد يخدم به صافي. وغنديرو في لو بول ديالنا، نديرو لو بول ديالنا سي ميو، كيكون خفيف وصغير يعني ما كنضيعوش بزاف، حيت هذاك الكبير كيخسر دغيا في الثلاجه، هذا فاسيل دغيا كنخدموا به. لا بغينا غير وحده صغيره كنخدموا بها، لا بغينا بزاف كناخذوا بزاف ديالنا. ساهل صافي. كان هنايا الخيار ديالنا، انا كيعجبني هذا داير بحال الفكوش، انا كيعجبني الخيار ديال المغرب هذاك بنين. عندنا هنا حتى هنا عندنا ديك الخيار الصغير، انا المكازا كنتقدم منه الخضره قليل ملي كيجيبوا هذيك الخيار الطويل كبير بزاف داير كما قلت لكم كيف الفكوش. هنايا مطيشه كنخليها نيت بقشرتها وكنقطع. هنايا هاد لابتيت سالاد غير باش شي حاجه فريش في الفطور ديالنا.
وكتجي مزيانه في لونطري في الفطور، كتجي مزيانه ما كتثقلش. يمكن لكم في هاد لاصال ديروا اللي بغيتو. انا هادشي اللي متوفر عندي دابا كندير. الواحد خلاوها في رمضان ما خاصناش نضيعوا الماكله بزاف ونغاسبيو، سورتو حنا المغاربه في رمضان معروف عندنا غاسبياج. سينو هادي كما كتشوفوا، هاهي هادي اللي قلت لكم الباربا، هادي هي البواطه ديالها كناخذها فيها 500 غرام، كتكون فيها تقريبا 5 بياسات حتى 4 على حساب الحجم. انا ديجا كنت حله حيت كنت خدمت بها هذه سيمانه صافي. وكنجيو حتى هي كنقطعوها دغيا. هذه كتساعدنا باش بلا ما نبقاو نسلقوا ونديروا، فهمتي؟ on perd beaucoup de temps وكتجينا اوتيل. شي بحال دابا هادو، هادي كما كتبان لكم لقيتها صغيره يعني على حساب الحجم ديالها، هما لا بيبار كتكون بحال هكا، كتكون موين وكتجي ساهله حتى في الخدمه ديالها وهذا. ولكن بيناتنا ما كاين احسن من الواحد ياخذها فريش ابخي يطيبها على خاطر، يعني يسلقها وعاد باش يخدم بها. ونيت ديك الماء ديالها راكم عارفينو مفيد، يعني الواحد يدير به عصير، يدير به شحال من حاجه. هاهي هادي لاصالات ديالنا، ما غنديرش ليها دابا لاصوص وداكشي، غنخليها حتى يقرب ان شاء الله الفطور، وعاد باش ندير لها بتيت صوص خفيفه باش ما تثقلش علينا. هنايا غنجيو لديك البيتزات. ديجا البيتزات كانوا عندي في كونجيلاتور، الا بغيتو لا روسيت ديالهم غتدخلوا لاشين ديالي اونيفير جوده وغتلقاوهم فيه، كنت صاوبتو ودابا جاوني يوتيل دغيا كنجبدهم. غنعمروهم ان شاء الله حتى هما داكشي اللي عندنا في الدار. شي كيفاش كيبقاو طايين وتخرجوهم. هادي تقريبا ساعه المكانه من الكونجيلاتور، مي واخا تخرجوهم نيشان تقدروا تخدموا بهم نيشان، يعني ماشي تسناو حتى يديكونجلاو شويه ولا هكا. يعني كنتهناو واجدين، ما ضيعناش الوقت باش نطيبوهم. بالنسبه لاصوص انا كندير هاد لاصوص بيو، كناخذها من ليدل، كنجي كنديرها نيشان، يعني ماشي كندير اون صوص كندير فيها لي زيبيس وهذاك في البوطه، مي نتوما وداكشي اللي كديروا. انا هادي كما غتشوفوا غنديرها نيشان. صافي كنبدا نفرق ديك لاصوص في البيتزا ديالي صافي، وغنبدا نطيطاليها حيت ابري عاد باش غنسلها بشويه ديال هذا الزيت. راهو كما غتشوفوا هنايا كنشدوها سهله، يعني on va pas perdre beaucoup de temps. صافي كنبقاو نديرو هكذا وحنايا غادي. ابخي منين درنا لاصوص طوماط غنزيدو عليها هذا الطون، عندي واحد الحك ديال الطون غنزيدو عليه. مي قبل كما قلت لكم غنرش عليها واحد شويه ديال الزعتر باش يتنسم لينا داكشي. كيعطي الزعتر كتعطي واحد لوكو. هاد البيتزا كتسمى بيتزا ديال الزربه، ديجا ما بقاش الحال بزاف، يعني لا ميور اسوس هي ندير هاد الطريقه. هي الطون من بعد ما حيدتو من هذا هنا غيبان لكم بحال ناشف، حيت هذا الطون ديال الماء ماشي لي داير بالزيت. صافي هنا ديجا مفاتت صافي، ونبدا نحط نيشان. فو نيت با اوبليجي باش ديروا داكشي هذا، ما ديروا اللي عندكم، اللي ميساو لكم ديروه. واحد كيما قلت لكم رمضان ما يبقاش يكلف على راسو ويدير لا خاصني نقاد من هنا، نو نو نو، رمضان ماشي هو ديال الماكله، مي الواحد كيكون صايم كيبدا يتشهى ليه.
ياكل ولكن يعني ما يبداوش. هنايا كنحاولوا نقادوها. هاد الكميه اللي عندنا ديال الطون ونمشي نديروها كامله في هذا، وديجا حك صغير كافي لهاد 8 البيتزات اللي عندي. صافي ابخي منين غندير هذا هاد الطون غنشد البصله، غنشد غير بصيله وحده، غنشحرها وغنضيفها عليه، يعني بلا ما نوريكم لي طاب ديال شحال البصله وهذاك. منين غنجي غنديها غنوريها لكم واجده ان شاء الله. ما غنديش فيها لا زيت ولا فرomاج، غنضيفها غير هاد الطون كما قلت لكم، وديك البصيله ان شاء الله اللي غنشحروا طالور، والبيتزا غتكون عندنا ان شاء الله واجده. هاي هنا انطينا غنمشي نوجد البصله ونجي. هنايا قلنا طونو ديك البصيله ديالنا تشحرنا باش نديرها مع البيتزا، لقيت ان ديك البطاطا اللي كنت درت فيها الاول انها طابت لينا، غنحيدها القشره. كتجي هنايا باقا شكون ناصيكا غنديرها الموس. دابا سايي نحيد لها القشره كامله ديال هاد البطاطا. ابخي غتشوفوا ثاني شنو غندير. طريقه ساهله اللي كياخذ لو طون بزاف هو ديك التقشار، مي بليتو ماشي تقشار مي بليتو الطياب ديالها كياخذ الحال بزاف. ديجا نسيتها في الاول كنت غنحرها. ها هي غنكملوا هنايا التقشار ديال البطاطا. كما كتشوفوا ديك البصله اللي قلت لكم ديجا غنشحرها، هاهي شحرتها غنحطها فوق هاد البيتزا ديالنا. عرفتي ريحتها بنينه، درت فيها غير شويه البزار شويه الملحه وتشحرت في زيت العود. البنات سميو تعودوا طيبوا بزيت العود، فيه منافع بزاف. قالك ديك الزيت العاديه يعني الزيت الروميه فيها غير الاضرار، ما فيها لا منفعه لا والو. ما سمعتها وليت كنطيب غير بزيت العود. هادشي فيها ديك مع البصله كتكون شلوه شويه، فيها ديك الريحه ديال الحلاوه. كما كتشوفوا حنايا فرقنا ديك البصيله على كل شيء. كتجي بنينه من شويه، انا حيت نسيت هذا. كما كتشوفوا هنايا راني فرقت هاد البصيله على البيتزا ديالي كاملين. غنتسنى واحد شويه للطون باش نبغي نطيبهم، ما عرفتش نطيبهم، نخليهم واحد 5 مينوت صافي ونحيدهم حيت ديجا لا بطاط بقات طايبه. نجيو لهنايا ديك البطاطا اللي قطعناها طالور. شوف تقدروا يمكن لكم تخدموا بديك البطاطا الصغيره، انايا غير ما بقاتش عندي. كما قلت لكم انايا كبغات تحرق ليا شويه، نحيد هاد لابارتي صافي، وغنسي ندير ليها كاوات بحال هكا. ابخي ندير لها كما غتشوفوا معايا بحال النص، تقسموه على 3 وتعاودوا تقسموه ثاني على 3. كتجي هذوك ديالها كبار على حسب النص كي داير. نجيو نقسموه هكا، يعني نص غيخرج لنا بحال نقولوا 6 الوحده. عاودوها هانتوما كما قلت لكم على حسب ثاني الكاليتي ديال البطاطا. هاد البطاطا ديجا مجرباها يعني ما كتفلتش،
شفتوا هذه ما كانت كبيره كندير لها هكا، يعني طريقه سهله. ونكملوا التقطاع ديالنا وابخي نوريكم شنو غندير فيه. كما كتشوفوا من بعد نقطع ديك البطاطا بحال هكا غير داكشي داير، غنرشوا عليها مليحه، غنديروا فيها بزاف ديال الزعتر باش ينسم لينا. كما كتشوفوا انايا كندير فيه بزاف حيت كيعجبني هاد البطاطا. صافي، ونزيدو عليه شويه ديال الزيت العود، غير شويه. صافي، نحركوه هنايا مزيان باش ندمجو لنا داكشي ديالاتهم. كما كتشوفوا ها ما يندمجو هنايا، غنخشوهم في الفرن الران غيتحمروا لينا وابخي غنخرجوهم. كتجي بطاطا ناشفه يعني ماشي مقليه في الزيت ولا شي حاجه، وهاد الطريقه كتجي سهله. وهذه هي الخضيره ديالنا ديال لاصوب من بعد ما طابت لينا. صافي، غنجيو دابا ونطحنوه. وهذه هي لاصوب ديالنا من بعد ما طحناها وداكشي. انا كنديرها ديجا كما كتشوفوا، انا كنديرها ديجا ثقيله، مي ابري سا ديبون كل واحد وشنو دار. دابا هادي نيشان غنخليها نقرب نبغي نحطها، غنخليها تسخن شويه وصافي. هنايا لو بلا ديالنا بلوتو البطبوط المعمر ديالنا، راكم عارفين هذا ديجا كاين في لاشين ديالي، ديجا كيكون في الكونجيلاتور، وقبل ما نخشي في الكونجيلاتور كنقطع باش كيجيني فاسيل. غنحتاجو هنايا سوريمي ديجا مقطع عندي، غنحتاجو فلفله وبصله. هانتوما تشوفوا معايا الطريقه اللي غندير فيها باش نعمر بها ان شاء الله. هنايا من بعد ما قطعت ديك الفلفله ديالنا والبصله، غنجي هنايا البصله غنقطعها شنيفات صغار، يعني البصله غنبدا نقطعها شنيفات صغار كما كتشوفوا هنايا. ابخي نفس الشيء غنديرو مع مع الفلفله، هانتوما يعني شنيفات صغار نحطوهم هنايا حيت ابخي غادي نطيبوهم. غنجيو هنا الفلفله بيسكو عندي ديجا طويله غنقطعها على جوج، وابخي هاد الفلفله تاني ما غنديرهاش كارو، مي غنديرها حتى هي طويله، هي شنيفات صغار باش منين يطيبوا يبقاو لنا الحجم ديالهم يبقى لنا طويل. راكم عرفتوا كيفاش بغيت ندير، ما بغيتهمش يتملخوا ليا في الطياب مي يبقاو باينين. حنا نكملوا بحال هكا تنكملوا ديك الفلفله ديالنا. هنايا من بعد ما قطعنا ديك الفلفله والبصله غنزيدو عليهم واحد شويه زيت العود باش يتشحروا فيه. من بعد غنجي نيشان غنزيد عليهم شويه ديال الملحه، وندير ليهم ابخي واحد قريصه ديال البزار، واحد القريصه خفيفه مشتو معايا، هي قريصه خفيفه. صافي، ونخليهم يتشحوا لينا مزيان حتى يطيبوا لينا. نغطيهم ونخليهم يتشحوا لنا على خاطر. من بعد هنا ما كحاتنا ديك البصله والفلفله، زدت عليهم ديك السوريمي ديالنا اللي مقطع. صافي، نخليهم غير يندمجوا بيناتهم شويه صافي ونطفي عليهم. هنايا هي العماره ديالنا انتهت لينا، طابت لينا. نخليوها تبرد لنا شويه ونطيبو. غنشدو هاد
هاد الطيبيطات ديالنا غندهنوهم بالمايونيز كما غتشوفوا معايا هنايا. ندهنوهم غير شويه، لا عندكم ميم الفرomاج يمكن لكم تدهنوا به. انا فضلت هاد المره ندير مايونيز، ندهنوه شويه من الفوق ومن التحت باش تجينا اون بتيت صوص مع داكشي اللي طيبنا. نزيدو تاني هنايا هانتوما غتشوفوا معايا، ناخدو شويه ندهنوه به، ندهنو الفوق ونعاودو نجيو هنايا وندهنو التحت. هنايا من بعد ما بدات لينا ديك العماره ديالنا مزيان وكنا درنا قبيله هذاك لا مايونيز، غنبداو نعمروها. كتجي عماره سهله وخفيفه، يعني مبدله على هذيك العماره ديال المايس والطون وهذه. هاد الوصفه عطاتها ليا ماما، كتجي خفيفه بحال ان بتي ساندويتش اللي كنديرو اليامات العاديه. باردون نسيت، كنعاودو هنايا نعمروها. ديجا ريحتها تبارك الله كتشهي. غنكملو التعمار تنساليو داكشي اللي عندنا كامل. وهذه هي الغجوطه ديال لاطاب ديالنا، هذه بيتزا ديالنا. البطيطات اللي درنا ديجا تحمروا لينا، البطيبيطات معمرين ديالنا ولا بتيت سالاد. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، متنساوش ديروا تعاليق وتابوناو. السلام عليكم.